قعدتوا تنبشوا لي في الدار وتنبشوا لي في العائلة و l'entourage تاعي، هيا لقيتوه ما فيش العيب، ما عندنا دياته، ما عندنا الرخص، ما شكموا ما تحتوا. هيا روحتوا درتوني، بغيتوا تدخلوني في السياسه. مراد بوعكاز، تا ربي راه عاطيك كاع الدعاوي تاع les باصي، ممكن تقول لهم من باصي، ثم تجيكم حاجة عيب، حاجة normal، ثم رخاص تاع مباصي خطا صاير راكم مرودين عليها. même اللي راهم يدمروا فيك، اللي راهم يدمروا فيك، هذوك الديوتين اللي نضل لي انا نهضر عليهم مشكامه، عندهم العيوبات كاع في ديارهم، نعرفوهم كي دايرين العيب كاع في دارهم. مرا تاليه متزوجين بها خمسة عرفي. ما لا يمكن لا تخربوا فيا، خاطر الدوسيات تاعكم انا غير à part انا اللي عندي كاش اللي عنده هذوك وهذاك الشكام تاع الصفاره اللي ست يسقسي عليا الاولاد حومتي، قالوا لي هذاك راجل وامه معروفه. كون سقسيت على امه غير في اوروبا، على تسقسي عليها هنا؟ روح عندي ولاد حومتي يقولوا لك انا ترباو عندها امه ربات ناس، سقسي يقولوا لك. ما لقيتش العيبه، قلت لهم هذاك عروبي وغليزاني، غليزاني زعيم. انت قدروا احنا غلازنا ما عندناش دياتا كيما انت، وانا راني نهضر باصلي، نتوما ما كاش اللي يهضر فيكم اصله، كاش اللي يقول انا اصلي هامل. كاع وهارنا، كاع طوطو وهارنا ورجعتونا احنا عروبيه. نجبدوا جدره ونجبدوا جدود، نجبدوا شحال عندك ميت من هنا في وهران. ثم la race بروحها ما تموتش، ما تموتش la race طول. هادو الديوتين ورادين ما يباصوا ما يموتوا، يقعدوا غير مقابلينك هنا هو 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 والفتنه. بغوا يدخلوني في السياسه، السياسة اللي راكم بها، هذه السياسة تاعكم الشعب كاع راه فايقكم، تالي ما يعرفش يهضر فيكم. نطلعك في live حدك تولي طيح، نصكم غير تطيح، نتوما غالبين يمين طيحوا، انا نحشم من الناس. هاد différence اللي بيني وبينك فيا كاع الصوالح، انا كورك برا نعطيك بابور تاع تطيح، بصح هنا في التيك توك نحشم. صحيح.